القطاع يتعلم التاريخ الثورة 54 62 وخاصة الناحية نصدق ولحال استقريت في لانوي دي 1 نوفمبر 54 باش يقدروا الناس يصدق قرب ذلك جبناهم زعيون نشدو بيوفنيا باش يميت الشفاعة لحال لانوي عادية نظام نظام وذلك لذلك رغم يعني يدي الحركة المواطنية وشو الحاصل علمنا ذي ظروف فوق السياسة خير مي باش ديالي ونورث الخبر استطرق للبرمي نوفمبر ظهور ذي ظروف أنا ثاني تكذب مش شخصيا اللي عليا وكل حال شعل مغسفرة ماشي إلى رشرة نعرف شو الحاصل كلش ولكن هذا البرمي نوفمبر متطرق نزورو نديوين الخبر على كل حال داري والحاجة ترحم ربي يوميدا جورنال إن أخذت صلاة تشي كدارو مكية أنا وقعت في طنطا الجزائر شو صارت لا ضربت في طنطا في بارتو ولكن نعلم هذا شو يعني السبب هذا شو كلش نروشا ندري كل هذا شو هذا يتفرق كل حال دوزيام شو تروازيام شو من بعد نلبس طنطا نفهم الفرق نطلقه من تيجي ستارت مع شركة مع مشي كان على ماله المناضلين كان لا المناضلين داك الصدوق المزورة هاك نضل ندير كل حاجة يخدمن سمو عندك اللي يفعلوا سمو عندك اللي يتعبش من الناحية لا سمو عند السعيد ويكن إلا السعيد مثلا حسن صغير إلا السعيد قوى إلا مو عند السعيد ويكن إلا المتحدث إلا هناك النظام كان البيبيال نتاعي قبل الثورة مي باش ديري بلي نعلم بلي أصلا الثورة ناقص تعلمنا ناقص شغلنا ولات رسمي تنطلق الثورة خير لا خير رسمي ولا غير اش قصير يعني واش البرمي نوفمبر تطلق بارتو نكون يدورنا تطلق قصير سي ما عندك لير نولي نلاقي النظام زوارنا بين القرآن كلش قصاص حميد مفضل مع سن واش كان البرمي نوفمبر ذاك دورنا جانا على كل حال ند محسوب المعلومة 30 ساعة وين يدي وين غادي يوي الخبر غير داير غادي يسوض الخبر بالناس الثورة يخون على ديرنيير مينوت سيتي العربول بسيف نسزمات نسالي دام القراني داك لافاليك الكوميتي سنترال في بي ار نسالي دوز عمران باش يسوي الخبر المناضلين اسيني خلينا نفكر برمي نوفمبر نتاع الثورة خلينا نفكر ونتصل دار الخبر واش تصل دار الخبر ناد بلي هذا مساليس يدار بالسالية على بالكم بلي البرمي نوفمبر الخلاف بين الحزب حد اللاوي ذاك اللي 22 بغانا نستلقوا ثورة مسالي قمع لازم كل السياسة كان ولا نقول بسيرة سكسن لازم كي مولي الدار مسالية واستذكر خدم مشروع ودي استودار الخبر على كل حال كيف قيمة كل جاية ورد ريشة براسويت العرب بسير كل حال مثل يخون خدم الناس الكمين وين ريسبوندر بعدنا شاهد بروفوكاسيون سوا ديزاتور واحد اسبانيا اللي فوضات كلشي الحصول عاد تفصل عصري ماشي سادس بون ابري على كل حال الثورة 18 خاصة التدقيق في نوفمبر مي tout de suite après donc pour novembre 54 55
كان العملية كثرت ذاك الناحية ديال البروميير زاكسيون وقعت نورمالمون لي سابوتاج au cours du dernier trimestre 54 début 55 وقعت غير العمليات ديك الناحية العملية تنزور في قوقعان في مثقال في المثقال ما استقم تصل جدربي في الحقيقة إسماعيل زيادة كان باسكو الجدرمي ديال لي كاردينا من العملية وتوخدنا لي جدرمي خدمتي ما عندهاش بيان خدمتي حمام وفضل خدمتي ونقدر نحسن ومالهم دا عباسي وذاك نظنين وشعر فلاسن وحضر مع ثلاثة أيام على الوالدين خدمت في الحقيقة نوبيس كاردينا خدمت ثلاثة أربعة الخونة مدايين نسدو لترات تروحوا الحاكم كل سنين الحاكم بالكوبي قلنا تسوي لارونسيونيمون تسوق مرضي للروسكا نوم سيدي بيور تسوي لارونسيونيمون على بي ار جي باسكو لا بي ار جي كوبي لا في جروب نساعد الكوميسار البوليسي لا جندرمري نوني تسوي لارونسيونيمون على بي ار جي وقوع الحاكم انو السندي معروفين ما كان أذكر اسماء معروفين ما نفوق على سويت قالوا لنا الناس النوبيس كذا كاين يصير كل سنين صروف نورمال سيرتو شي ما عندكش لا مليح باش يخدم خطط الله يدير عليه الزنزن سيكان يدخل الحبس يسجن تسبت مصروف الناس كلها يا راسي كلنا رفض لي ثواس كيما يخدم لهم باش كانت كونطرافايتا جدرمية نسالي لهذا اساس كما كانت توفلا يعني زعما تجبون ثمانية كنا خاطر تسوق كل سريات ولا حد ينهار الموبيلات تروح سريات لازم تصور جبال عاد ندغى كيدا وسودي وردي وحدي وردي انا كنت ضعيف تسعة سنين وفي الحقيقة وليد عدي وليد اللي عاد جبل ديال جدرمية طوموبيل جدرمية دوسانس عاملين بليري 4 جدرمية وينسدو روحو موثن دي ثمين تقولن أغلى نقول بيش كذا وبعد مش ندسي مو عندك خلاص حضرت دي جدرمية حضرت دي جدرمية إنه نفهمنا ذيك الولد كروسري ديك كروسري وفهمنا هذا شو البيت جبان جدرمية في السن وتنسل أنا اليوم جدرمية ونسوي نستكتر الشفيع ديال نسلو في بالك هذا حصل نوني باش ندخل في النصار اللي هو في العدينا يجي الواحد يسدو خالص يجي الواحد اصلا تقول هذا يقول لك كنا وكنا يتميل لنا وتنسمع يعني خلف النصار يعني لاكسيون لا بروميير اكسيون يسدوك الاول مليح ثم الجدرميين غير صغير الميدانية مع الجدرميين كلش وإذا كي نخدمو في فرنسا أنا حاصل قلنا والد نهولد وإذا كان رانا على كل حال ديك كومونسي لي كونتاكت خدمت الجيش خدمت بالتحرير سكوت 90 في الحاصل يعني 18 سنة ومن بعد وقعت لي سابوتاج ناس فيها لي سابوتاج سورتو قبيل أيام يكتاون سنين بدا يتبع مشي خاطر إلا البوست تاع البوست العسكر داير ساعة الله الكوموندان اللي دار ساعة الله ديبي 56 بعد يسد ليوتون رصاص خالص فيكر كيف يحرفوا دابا نخدم لي سابوتاج خدم دايما لي سابوتاج بدا يتبع مشي يتكوبيزن تليفون باسكو خدم التليفون السيارة اللي يكون ستوكوا ديال البوست اللي يكون ستوكوا دار ترونا على البوست خدم التليفون واحد نسني الليل نكون نروح نتمس اللي الانسان نتصبط يبريد نتمرد ستوريا هذا كل نوع حاني يتمرد نسمع الضوء العقل دينا هذا عندي في ندير سكوت بها ورحت اخذ عندنا منهم يعرفنا ندير كل يوم يعني هي وقود لاني 55 56 ابري طلعت 18 كنا إما 18 صراع سوا كون لي جروب المسبلين باش تبدا تطورنا باه مش المسبلين يصدقوا في المسبلين يصدقوا في التقاعد سيمسيسن
كانوا يداووا الكونغري ديال الصومال. تسمى داووا الكونغري ديال الصومال تعمل الله يرحمو ديال المسؤولين واحد شد داكتيلوغراف. الداكتيلوغراف هي لا فراب دي كونغري لي ريزوليسيون دي كونغري. إشكال على كل حال اللي في البروبليم اللي سندير في الجنة ونسمى الداكتيلوغراف ولا كاوتي يمكن دير كاع على كل حال اللي في هذيك الماتش الكونغري ولي دير على كل حال ولي غادي يفرق لا سدو كلي كذا ورباع يبقى راس الحسين الصالحي ستار عمير روشان القصر إذا صعب الحفيظة القرآن ولا لانسيون مينيستر ديال حابوس إذا هادو قلبوز ويدي تسمى كاير مجموعة الصغار غير كواليس تزمر ثاني قرينا في القصر أول حاجة قالنا خامس كان غادي نترتيبو كلش سوينا دي مانuscrits mais on tapait la résolution du congrès. يعني كل يوم يكومونسي لا فرا في الكونغري ينعلم بلي لا ريونيون في القرآن تيبوك عندنا. يوم على شو تزرع باس القربان ديزير والتسييد كلمة القاسم. هذه السنة كيس عمروش خاطر لعب الدور في القرآن. دينا كيفري. قضية الأحساء قضية اللوجيستيك النظام الحصون لا كلش. خدم خير الله في الإنسان إلا ساعد من مدى ثاني السنة كوموندان قاسي خير المسؤولين كلش. على كل حال اللي يفك الكونغري تاع الحكاية الكونغري تعلمنا في وقع كيفري في البداية من الدوالي وقع كيفري وقع كيتعبس ولكن اللي يفك الكونغري دوس لكن تاع مروش الله يرحمه يزرعي دينا بيخدموا الأفراد يتدرب يعني مش حاسون إن تتسقط على الرسوم كنا تسكن وعارف السكرتارية ويديس قاموا الجمالات يكون الرسوم قاموا تساعد الرشوة من الاسم الموت الثورة في كوماسيون en 1954 هكا De Gaulle يسد le pouvoir en 58 Ça fait 4 سنين. القيران تفوق en 1962. Ça fait 4 سنين ضمن. صافي نسعد 4 سنين ثورة قبل دوغول. نسعد 4 سنين من بعد دوغول. دوغول 1962. مسلقين في البوغار من بعد 62 في الكاف. دونك 4 سنين سعدت من قبل دوغول 4 سنين مع دوغول. ذا شي يقدر راني قاسم ندم. كانوا مزيت في الشمالة هاد السمكتير باللي قربعو في 1858 18 ثورة لا 18 ثورة تيخدم الكونغري ديال الصومال كلش ديكتور en 57 اجتمعنا سلاح في تونس لافالي ديال الصومال العسكر تاع الدايرة سينا بلا لي زافيون قناص لافالي بولي في البداية قناص لافالي باسيفيك اسمي قوق على الكونغري تقول لافالي بولي هاد روح ماشي نسيو كايث il était escorté par des avions il était 28 les chasseurs هاد تقول بنو منصور وكايث il est suivi par 2-3 avions escortés العسكر داير غادي يروح يسدوك نعقبونا نسيبوه يكد تروحونا الكونغو مام شعب ما يروح سير هاد طفر الكونغو العسكر لان هاد الكايث sont escortés par des avions ثانية تقول لك par des avions تاهي ما في دوغول ودي يسالك انا كواحد سي لا غير دالجيري كي لامي باسكو قال نروح نستطروا ريبوبليك فرنسا قال 58 زال 58 تصرف 3-4 مليار بارجور سوردين العسكريس وتنجح على بكون تنجح الثورة اللي نجحت الثورة 58 18 بارتو سلاح يكشم تونس تدير يخدموا المسلمين بارتو لاني ممكن باش تساعد العسكر الفرنسيس كان اماكن يخدم الاول بالسكوت تساعد هذا الحالة يعني واش يسد الكوا مي جهنم فهم فرنسا قبيل يسد الكوا انتصر 1958 من 58 دوغول يود السلاح
في كاس لي بلان بوفوار لارمينز في كاس السلاح لوطان يتجند على لي زوبيراسيون شمالي على الحصن كل لاني 59 ينايسني الجيشيس ou bien vous en finissez avec les rebelles, ou bien je vais négocier. Mais on ne peut pas rester éternellement avec une guerre. Et pour l'armée française, elle a eu tous les moyens. Elle a eu tous les moyens. Parce que de Gaulle, il y a des souffres au Haka, il y a des souffres dans les zones interdites, il y a des souffres dans les camps de concentration, les DOPS, les tortures, l'opération jumelle, elle a détruit l'Aïlang, là où il y a Taroua, à 95%. C'était le de Gaulle. يخدم جوديس باش يعني ديتروي لايلان يخدم جوديس كسياسة يلونسي لا بي دي برا لونسي سيدي شلابو ستادير الدرابو بلا كل رونديت نسال باسكو ضروري نجيها الارمي جات نجيها راسي يعني ديتروي الجيش خدم لاعب الشعب يسون ريغروبي تو لي فيلاج بس خدم البرب اللي غايتا دارت هذا على الحركة ديالنا بالسيف يوبليش لي جابر النصار هذا على البوست ميليتير لاصاص الرافيتايمون الراسيونيل ولا حد وين الريفورم بلا لي سي باسي دارت يعني جهنم هذوك الدول جهنم تقريبا كان 1962 ابري زعاب اللي لا كير ني با تيرميني 8 ans de guerre. Même la deuxième guerre mondiale كان شيء. Alors يصرا باللي تزداد الحالة parce qu'il y a des mécontentements بشعب فرنسا. Les Coréens, l'Algérien, ça a fait des naissances. Là, il y a des grandes négociations. Il y en a qui veulent finir avec la guerre d'Algérie. Surtout ça leur revient cher. شحال تكون شحال الحكومات القرالية. يغلي الألجيري لاكوست روجي ليونار يغلي سوستال كانوا النيسان غادي براتيكمون يغلي ومن حكومة فرنسا أثناء تغلي بدل حكومة تغلي قلت لك كانت الجيري باسكو فرق الشعب الإنساني فرق لأن أغلبية الشعب فرنسا مبغينا لا كانت الجيري حاشا لكل الجيري. Une fois de plus, au nom de la France, je me tourne vers les dirigeants de l'insurrection. Je leur déclare que nous les attendons ici pour trouver avec eux une fin honorable aux combats qui se traînent encore, régler la destination des armes, assurer le sort des combattants. Ensuite, tout sera fait pour que le peuple algérien ait la parole dans l'apaisement. La décision ne sera que la sienne, mais je suis sûr, pour ma part, qu'il prendra celle du bon sens, accomplie en union avec la France et dans la coopération des communautés, la transformation de l'Algérie algérienne en un pays prospère et fraternel.
لا guerre continue بس ما نقدروش نكمل بزاف يعني صغيرة ماركي ماركي c'est le feu ثاني مثل c'est le feu يفعل الحال هذا وفات المعمل ونعمل في ماشي ومن على السيف ثاني سلا ديسكور بالخدام حاسب كلش بس سي دوبار مي دوبار كني ثانو من يعني طبقنا السيف ما كيما كنا فرح في العسل مع تبخير الشهر مرحوم واللي عاش يبقى في الامان ولله ما بقاش استعمار في بلادنا نكسر سيف الظلم في الحرب هلكوا هالشجعان ضحات الرجال في الغيب والصحراء وجبالنا تحيا الجزائر حرة يحيا والشبان تحيا الجزائر حرة رجال ونسوان رحموا عالشهداء المسبلين لأجل وطننا اكرمهم يا ربي بالقصور في جنة الرضوان. La France n'a pas à rougir de son histoire. La France n'a jamais commis de génocide. La France n'a pas inventé la solution finale. La France a inventé les droits de l'homme. La France est le pays du monde qui s'est le plus battu dans l'univers au service de la liberté des autres. الشعب الجزائري يوقع ثارة نقبل ما نموت كلمة لله. الشعب الجزائري يوقع الموت نقبل ما نموت الكستامتو. هكا اجماعين تركوا حصار ولادي على سيد بن عدنان الله أكبر سلاح المجاهدين سيادنا تنصر جيش التحرير على العداء ورفض الرحمن الاستشهاد مرحوم واللي عاش يبقى في الامان ولله ما بقاش استعمار في بلادنا نكسر سيف الظلم في الحرب هلكوا هالشجعان ضحات الرجال في الغيب والصحراء وجبالنا تحيا الجزائر حرة يحيا والشبان تحيا الجزائر حرة رجال ونسوان تحيا الجزائر حرة رجال ونسوان رحموا عالشهداء المسبلين لأجل وطننا اكرمهم يا ربي بالقصور في جنة الرضوان ودع الرحمن في القلوب يتربى ولادنا والمسلم معلوم بالعفو جاء بالقرآن يا مواطن اجتهد وتقدم بعلوم الزمان جزائر عربية أبيض وخضر معروف علامنا فيه نجمة وهلال منور بدوه الشجعان جبرها نازغية والإسلام نور اعتقادنا احفظها يا ربي وصونها من كيد الطغيان تحيا الجزائر حرة رجال ونسوان نطلبوا ربنا بالنصر ديننا ويحيا شعبنا في جاه العدنان نطلبوا ربنا بالنصر ديننا ويحيى شعبنا رجال ونسوان الحمد لله ما بقاش استعمار